اليوم رح أعطيكم طريقة معمول كتير سهلة. أنا سميته لهذا المعمول معمول ال10 دقايق لأنه ما بتنتظروا نهائيا. رح نعجن العجينة من هون ومباشرة رح نشكلها. شايفين الرسمة ما أحلاها؟ شايفين النتيجة ما أروعها؟ طريقة كتير سهلة وبسيطة ورح تنجح معكم من أول مرة، حتى لو كنتوا أول مرة بحياتكم بتجربوا تعملوا المعمول. طريقة كتير سهلة، رح أعطيكم إياها بالزبدة من دون سمنة للناس اللي بحبوا طعم الزبدة أكتر من السمنة. شايفين نتيجة ولا أروع من هيك؟ طريقة كتير بسيطة وسريعة. خلوكم معي لحتى نشوف الطريقة والمقادير. أول شي خلونا نتعرف على مكونات هالوصفة. رح نحتاج في البداية 500 جرام من الطحين، ورح نحتاج 250 جرام من الزبدة. اختاروا نوعية زبدة تكون طيبة، وكمان نسبة الدسم اللي فيها 82%. هيك بتاخدوا نتيجة كتير حلوة. وعندي هون كمان علبة من الحليب المحلى المكثف، هلأ رح نشوف قديش رح ناخد منها. وكمان عندي ماء الزهر. هذا الماء الزهر مخفف، بيعطي طعمة طيبة وبنفس الوقت بيخلي قوام المعمول يساعدنا على التشكيل. يعني هي كل مكوناتنا يلي رح نحتاجها، مكونات كتير سهلة وبسيطة. أول شي هون رح أحط الطحين ورح أضيف عليه الزبدة. شايفين الزبدة كيف دايبة؟ هيك لازم تكون الزبدة تكون دوبانة لحتى نقدر نشكل العجينة. وهلأ رح نعجن العجينة كتير منيح لحتى العجينة كلياتها تمتص كمية الزبدة وتصير تنمسك بإيدنا. بالنسبة للحليب المحلى اللي مو متوفر عنده، رح أترك لكم الطريقة بصندوق الوصف، بتقدروا تعملوه بالبيت بطريقة كتير سهلة. وهلأ هون بعد ما شوفوا العجين عجناه كتير منيح، وصلنا لهذا القوام. وهيك بعد ما باخد قطعة من العجين وبشوفه انه بنمسك بالايد عندي وبتجمع مع بعضه، هلأ بدي انزل عليه الحليب المحلى. بالنسبة للحليب المحلى لنص كيلو من الطحين رح نحتاج نص كاسة. شايفين؟ نص كاسة مو أكتر، لأنه العجينة بتطلع معكم بعدين حلوة كتير. وهلأ بعد ما ضفت النص كاسة، هلأ رح نزل ماء الزهر. بالنسبة لماء الزهر رح نحتاج ربع كاسة. إذا حسيتوا عجينتكم كمان ناشفة بتقدروا كمان تضيفوا شوي تانية. وظيفة ماء الزهر، أنا اخترت ماء الزهر بديل للمي أو الحليب لأنه لا يعتبر من السوائل. يعني بعد ما بنشوي المعمول بالفرن رح يطير ماء الزهر وما رح يضل منه شي. فهي خدعة على العجينة إنه نحن عم نطريها بالسوائل، بس بعدين رح تطير الماء الزهر أثناء الخبز، وهيك بتصير عندكم العجينة هشة وطيبة. فأنتوا إذا كنتوا حابين إنكم تضيفوا حليب أو مي كمان بيمشي الحال، بس رح تنشف معكم شوي عجينتكم. وهذا السبب يلي خلاني إني اختار ضيف ماء الزهر للعجينة. وبالنسبة للطعمة أبدا ما يعني طعمتها طيبة، وخاصة نحن عم نستخدم ماء الزهر مخفف. وهلأ لاحظتوا كيف عم لم العجينة لم من دون ما بالغ بالعجن أبدا، ما بعجن نهائيا. بلم العجينة لم. ليش؟ لأنه نحن بعد ما حطينا الزبدة وعجنا كتير الطحين مع الزبدة، هلأ بس نحط السوائل كلياتها بنعرف إنه ما لازم نعجن كتير لحتى ما تنشف معنا. ومجرد إنه لمت عنا العجينة على بعضها، هون بنكون اكتفينا بالعجن. طبعا نحن عم نلم العجينة، شايفين بلشت تلم على بعضها وصارت تنمسك بإيدي. شوفوا هيك صار قوام العجينة مباشرة. وهلأ مباشرة صار فينا نشتغل فيها. انتو إذا بدكم تحشوها أي حشوة بدكم إياها بتقدروا تحشوها. أنا رح أحشيها بس بالتمر، انتو احشوها الحشوة اللي بتعجبكم. بتقدروا تحشوا التمر، والتمر بنفسه تخلطوه مع المكسرات مع الفستق الحلبي أو مع الجوز. بتقدروا تحشوا جوز أو فستق حلبي مثل ما انتو بتحبوا. هلا هيك عجينتي صارت جاهزة وصار فيني اشتغل فيها مباشرة. شايفين كيف متماسكة على بعضها؟ ومثل ما قلت لكم أنا بدي أحشي المعمول بالتمر، فأنا هون عم أعجن كمية كبيرة، هي أكبر من الكمية اللي أنا رح أحتاجها، بس حبيت فرجيكم كيف أنا بعمل التمر. أول شي عندي تمر يعني حب، وطحنته بالبيت على الماكينة. وبعد هيك حطيت عليه شوي من زيت النباتي، ملعقة من القرفة، وشوي من جوز الطيب رشة صغيرة، وكمان ضفت ملعقة صغيرة من الهال. وعجنتهم منيح مع بعضهم،
وبعدين بشكلهم لدوائر. أما بالنسبة للمليون سؤال يلي بتجيني القوالب من وين بتجيبيهم؟ قوالبي أنا عندي هواية بشراء القوالب، فمشان هيك كل ما بكون بمكان وبشوف فيه قالب مباشرة بشتريه، وما برضى بقالب يكون فيه رسمة واحدة، لأ كل قالب فيه كذا رسمة. فمشان هيك هي القوالب أنا عندي إياهن من زمان، يعني شاريتهم من محلات مختلفة وبأوقات مختلفة. يعني إيمت ما صح لي شوف قالب موديله جديد شكله جديد على السريع بشتريه وبحطه عندي. فمشان هيك عن جد بنسى إني من وين شاري القوالب. وأنا مقيمة بألمانيا وأكتر قوالبي بشتريهم من برلين. ف يعني ما بعرف إذا أنتم بتلاقوا من هدول القوالب، بس موجودين على مواقع الإنترنت مثل الأمازون ومثل الويش ومثل الشي إن، كمان بتلاقوا فيهم هيك شغلات. هلأ بنرجع للمعمولات. شوفوا هلأ كورت المعمولات والتمر والعجينة على شكل كرات. العجينة رح تحسوها إنه هيك شوي عم تفسخ معكن، طبعا هذا الشي طبيعي لا تاكلوا همه. أهم شي إنكن تدعبلوا أو تلفوا العجينة كتير منيح على إيدكن، حرارة إيدكن بتلمها للعجينة. وبعدين وقت التشكيل متل ما تعودنا بنحط شوي صغيرة من الطحين على إيدنا وبنكور قطعة المعمول لحتى وقت اللي بننزلها بالقالب تطلع معنا الرسمة مظبوطة 100%، وكمان ما تلزق معنا وما تعذبنا بالشغل. شايفين شكلها؟ وهيك شوفوا لازم أنا قطعة المعمول هيك شوي لفها على إيدي لتاخد من حرارة إيدي، لأنه بقلبها زبدة والزبدة مع الحرارة بتطرى. وبعدين برجع بحط قطعة التمر وبرجع بلفها. شايفين النعومة عجينتي قديشها ناعمة؟ هيك لازم تكون. يعني إذا شفتوها عم تشقشق ما تفكروها يعني بدها سوائل أو شي، لا بس ادعكوها شوي بإيدكن. وهلأ هون حطيت قطعة التمر وكمان رجعت لفيتها بهذا الشكل. شايفين طريقة كتير حلوة، والعجينة كتير سلسة وما بتعذب نهائيا، بس لازم نفهم عليها. شايفين كيف شكل العجينة بتكون؟ ما بتكون مثل عجينة المعجنات يعني الفطاير وهيك بتنتفخ معكم ومدري كيف بيصير شكلها. هيك لازم يكون شكلها لحتى تاخدوا عجينة تكون هشة، وبعد ما بتستوي معكم تاخدوا قراص تكون طيبة. وهلأ هون بعد ما شكلت قطع المعمول كلياتهم باخد كل قطعة بقطعتها، أو إذا كنتوا شخصين يعني حدا عم يلفلكن انتوا فورا تنزلوا على القالب بيكون أحسن. شايفين الرسمة قديش طالعة حلوة؟ هلأ هون بعد ما خلصت الكمية بالكامل صفيتهم بالصينية. وأنا دائما بعملكم مقادير صغيرة، جربوا أول شي العيارات الصغيرة، حبيتوا النتيجة زبطت معكم كملوا بهذا الشكل دائما. حتى يعني أي حدا وقت اللي بده يعمل أي شغلة أول مرة دائما لازم نعمل كمية صغيرة لحتى نشوف النتيجة، وإذا حبيناها بنعمل الكمية اللي بدنا إياها. بالنسبة لطريقة الخبز كتير سهلة، بتحطوا على درجة حرارة 200 شغال من فوق ومن تحت. بتحطوا الصينية بالرف الوسط لفوق شوي، مو لتحت، لفوق يكون أعلى، يعني رف واحد يكون أعلى لفوق، لأنه الصينية هي رح تاخد لحالها حرارة من تحت بسرعة أكتر من فوق، فنحن بنعلي الصينية لحتى الرسمة ما تروح عنا. وهي هي النتيجة بعد ما طلعتها من الفرن وخليتهم يبردوا. شايفين اللون موحد من فوق ومن تحت. وهيك متابعيني أسهل طريقة لتحضير المعمول بالتمر. طبعا مثل ما قلت لكم الحشوة اللي بدكم إياها بتقدروا تحشوها صارت جاهزة. جربوها لهالطريقة وألف صحة وهنا على قلبكم. وإذا جربتوها اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. لا تنسوا دعم الفيديو، اعملوا لي لايك ومشاركة لأصدقائكم لحتى الكل يستفيد. وشكرا كتير لكم لمتابعتكم. جربوها لهالوصفة وإن شاء الله ألف صحة وهنا على قلبكم.